صدورنا ويسر لنا أمورنا. أسألك اللهم العافية قبل الابتلاء وسائله إلى دون مصر. ذكرتها في كتابك فنورت حروفها وخلدت معناها، فارزقها الأمن والأمان واجعل نباتها رغدا لا نكدا، وارزق أهلها بما ترزق به عبادك الصالحين. جمع بين كل طوائفها وأفرادها ولا تفرق، وولي أمرها خيارها ولا تولي أمرها شرارها، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا. اللهم واجعل هذا الاجتماع عندك في السماء تذكره بنداك وكرمك وعفوك. ذكرته في نفسي ومن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير من ملئه، فأكرم هذا الملأ بأن تذكرنا في ملأ خير منا، وأن تشفع فينا ملائكتك، وأن تجيب دعاءهم فينا بأن ترزقنا ومن صلح من آلك ورحمتك. قلت وقولك الحق من ذكرني في نفسه لآبائنا وذرياتنا وأزواجنا جنات النعيم. اللهم وأخرجنا من رمضان وقد غفرت لنا جميع ذنوبنا، واجعلنا من عتقائه من النار، وبلغنا رمضان القادم وقد تأسست بلادنا واستقرت أحوالها، وارزق الحفظة فينا كتاب ربنا رزقا من لدنك ومكافأة سخية من عبادك الصالحين، واجعلها اللهم عادة تدوم ولا تنقطع، وأكرمنا ولا تهنا، وارزقنا ولا تحرمنا، ووسع علينا ولا تضيق. اللهم وآمن روعاتنا واستر عوراتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا. اللهم ولا تشمت بنا أعداءنا، ونضر وجوهنا في الدنيا ويوم نلقاك. اللهم إنا نعوذ بك من السوء كله، ونسألك الحسن كله والخير كله لأنفسنا وآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من له حق علينا، إنك سميع الدعاء يا رب الأرض والسماء. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل وسلم على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. شكر الله لكم، ولولا أني على الموعد في القاهرة لبقيت معكم حتى تضاعف